من طوكيو اليابان. اليوم عندي ساعة واحدة فقط، راح اشحنها الى محافظة ميسان العراق. انا عادة ساعة ما اشحن فقط، ولكن لكون الساعة سعرها فوق 1000 دولار ممكن شحنها. اتصل بي وطلب مني الاخ بشراء ساعة كأنما مشتريها لنفسي، ودزيت له مجموعة من الساعات اللي انا تعجبني شخصيا، واختار الساعة اللي تعجبني وتعجبه اكيد. والساعة والتفاصيل راح تشوفوها بالفيديو. تحياتي للجميع. استلمت المبلغ، شكرا على الثقة. وهذه هي الساعة، اسمها سايكو استرون. الزجاج مصنوع من مادة الكريستال وسير مطعم اللي هي الكريستال. سعر الساعة 2500 دولار للجديدة، سعرها فقط بالشركة. تعمل على الطاقة الضوئية والشمسية. طبعا هذه مستخدمة بسعر 2000 دولار فقط. نظافتها فوق 95%، ما بيها خدوش اطلاقا. بالحقيقة هواي أجمل من التصوير. وهذا شكلها بالليل بالظلام، إلها شكل ثاني جميل جدا. هاي الساعة، وهذا تاريخ اليوم 23/1/2023. هذا اسمي الكامل مكتوب from sender، يعني من المرسل، وهذا اسم البلدين من اليابان إلى العراق.はい、ありがとうございます。大丈夫です。وهذا وصل الشحنة. مثل ما شاهدتوا تم شحن الساعة، واللي عنده طلب أكثر من ساعة يقدر يتصل بي على الواتساب مباشرة. تحياتي وسلامي للجميع.